السلام عليكم خاوتنا، نهاركم مبروك، ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. اليوم جينا ببعض العلامات الجزائرية اللي راهي مكتسحه السوق في قطاع غيار السيارات. للعلم خاوتي باللي قطع غيار الجزائرية ذات جوده عاليه، يعني ما نكذبوش على بعضنا، مش كي نشوفوا حاجة مصنوعة في الجزائر نحقروها، لا لا بالعكس، يعني qualité تاع حوايج جربناهم في سياراتنا خاصة وسيارات بزاف وما شاء الله ما لقينا فيهم حتى retour. ودوك نجيو نعرفوكم بعض الماركات اللي déjà مجربينهم. la courroie هادي تاع MBS، courroie ما شاء الله، qualité تاعها منها من الجاتس ومنها من الكونتينونتال، يعني qualité رائعة. عندنا تاني تكنوموتيف، هذه في المجال تاع la suspension راهي هايلة خلاص. كاينه تاني ماركة واحدة اخرى في الغرب الجزائري مازلت ما تحققتش منها انا ذاتيا، mais هذه مجربها ما شاء الله تاع قليعه، حاجة supérieure خلاص. عندنا الخنتر électrique، هذه تاع سيدي بالعباس، ما كانش اللي ما جربهاش، احسن وحده في تريسيتي. هذه ماركة جزائرية قديمة ما شاء الله، كان شاف نبيعوا البوش يردوها لنا ويقول لك اعطيني هذه. عندنا ثاني في les filtres وفي مجالات بزاف رانا développينا، وكل ما نهضروا وقليل، mais الشعب الجزائري ما يدعمش بعضه. عندنا l'usine تاع الصافي هذا تاع les filtres، حاجة ما شاء الله. عندنا الفال هذا تاع ثاني تاع باتنا ما شاء الله. كاين هذا ثاني ما شاء الله معروف ويركبوه بزاف. عندنا ثاني la marque ديداكس، la marque ديداكس هي ذات جودة ألمانية وهي شركة ألمانية، بصح ولات عندها بزاف وهي تخدم في الجزائر، سواء في les bougies de chauffage، خدمناها ثاني في les plaquettes، خدمناها في les bougies normales، في les faisceaux de bougies. هذه ال plaquette اخي ركبها بال garantie عليا انا، كيقول لك شكون اللي نصحك بها هذه، قول له نصحني بها انيس، هذه ما شاء الله. عندك ثاني احسن علامة ليا انا شخصيا في les plaquettes هذه، وعندك la marque بريكس، هادو احسن plaquettes في الجزائر. كاين هاد الماركة يعني انا ليا خرده، تزيدني دراهم ما نركبهاش. وعندنا ثاني l'usine تاع عين مليله تاع اكورا، هذا يخدم tout ce qui est joint ويخدم ال vase d'eau، تسمى البلاستيك كامل متعلق به، ثاني qualité تاعو ما شاء الله. يعني ما نقدروش نحققوا الاكتفاء الذاتي في la pièce، وحنا هذا وين démarrينا، بلا عقل بلا عقل، à force نوليو نخدموا حوايج بزاف ونستغناو على الاستيراد هذا خلاص، نوليو نصدروا ان شاء الله. الشعب تاعنا ربي يهديه، حاجة شفتها made in Algeria جربها، ما كرهت تخسر والو، surtout في الحوايج الخفاف هادو اللي مش رايحين يضروا لك الموتور تاعك. صح نقولوا جيت راح تركب بيستون، ما تركبش piston made in Algeria، ما عندناش خبره كافيه، mais حوايج خفاف كيما هادو مش رايحين يضروا لك الموتور تاعك والله. وكاين déjà يبانوا الحوايج هادو كي تجربهم وتلقاهم ما صالحينش، يبانوا بلا ما يشكلوا خطر، غير اذا انت تغاضيت عليهم هادوك. وهذا ما كان خاوتنا، وتحياتنا والسلام.